Nice والله. اخترت random، اعطاني Black Briar. والله العظيم خير ما اختاروا لي صراحة. نشوف نعطيها boost. Nice، 500 يستاهل Black Briar. هم بيروحوا على يمينهم، بنروح على اليمين. نروح يساري يعني بقابلهم. You lost zone A. You captured zone C. ارقدوا ارقدوا ارقدوا، صلي على النبي، صلي على النبي، صلي على النبي. قلنا لك صلي على النبي. انت ما تصلي على النبي صح؟ Yes yes Black Briar yes. سمعني، هذا Black Briar اللي نعرفه. شوفوا ال shield كم وصل، full shield مع full heal، full ال shield من كثر ما يجيني ال revenge. يلا بس. الله تجمعت علي يا كلاب. نزلت عنده. اعدام يا Black Briar. خليك كيف تغدرني وسط. خليني اشوف ايش السيري. لا ان شاء الله امورك طيب. ان شاء الله. امن. في احد باقي؟ خلصتوا. وين راح الشباب؟ مين؟ في ثامر. ثامر روح. مأفك يمكن وضع السكون هو اللي هذا فخنا ولا إيه كويس. ثامر يمكن وضع السكون لأنه بعيد عن الجهاز ومنور. درى اني بسوي. فوق بعدين. ايوه خلاص خلاص يلا. شو حلا؟ يا اخي انت عدت لك شيء. انا في game. Okay، بعد ما يخلص ال game نشوف. لا ما تخش انت، ها. انت ما تشوف، شوف ايش اللي قاهرني، شوف. لا مو انت، مو انت. اقعد اقعد، اقول اقعد. لسه العب. Oh my God، تدخل تعال معايا بقى. Game. يا زلمه. شغلت شوف اللعبة. الصورة انت بالاول يجي. لا تقول لي ما دخلك، تكفى. شوف انت. Victory. Okay، الحين بشوف. وترجم. رايدر، الله يخشك.